السلام عليكم متابعين قناه زين كوزين فاسيل، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم تيراميسو باوريو. كنحتاج لهاد الوصفه هادي 170 غرام ديال اوريو كي كتشوفوا، 3 ديال البيضات، 250 غرام ديال الماسكاربون، وعندي قبيصه ديال الملح، معلقه ديال سنيده. علاش درت معلقه سنيده؟ معناها هاد اوريو غادي نحيد ليه هاد الكريم اللي عنده في الوسط حلو بزاف، غادي نحيدو في البلاصه ديال السكر، غادي نديرو هو en français j'ai 160 grammes à 70 grammes de Oreo, 3 œufs, 250 grammes de mascarpone, une grande cuillère de sucre semoule, un petit pince de sel, pincée de sel. وهاد التيراميسو غادي نديرو لكم باوريو. علاش؟ راني ديجا درت لكم بالفريز ودرتو بهاد بدوار. دابا غادي نديرو لكم باوريو كيجي زوين بزاف، وحتى الولاد الصغار كيعجبهم. دابا شنو غادي ندوز؟ عندي انايا هادو على حسب التزيين، قسمتهم على جوج على حساب 5 ديال الناس. كي كتشوفوا غادي ندير على حساب 5 ديال الناس، غادي نعزل هنايا 5 والاخرين غادي نقسمهم بحال هكذا. غنخويهم بحال هكا. وهاد البسكوي هذا، هاد اوريو غادي نديرو هنايا في الساشي نتاع البلاستيك باش غادي نهرسو. كاين الناس اللي ما كياكلوش هكذا سميتو تيراميسو بالنكهه ديال القهوه ولا بحال هاد الشكل هذا هكا، ولا بالفريز كيجي زوين بزاف واي واحد كيقدر ياكلو. الا ما نسيتش غادي نديرو ان شاء الله، ندير لكم لي فيديو الاخرين ديال سميتو ديال القهوه وديال الفريز اسفل هذا الفيديو ان شاء الله، لان شحال من مره كنسى ما كنديرش الفيديو تحت من اسفل الفيديو. كنقول غادي نديرها وكنساها. وكنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينين وعلى الاشتراك في القناه، كنشكركم بزاف. وكنقول لكم الا ما جاوبتكمش يعني على التعاليق نجاوبكم، يعني راكم عارفين غير مع الوقت داكشي. علاش؟ الا ما جاوبتكمش اليوم غدا، يعني المهم نجاوبكم كلشي. كنشوف التعاليق ديالكم وكنشكركم بزاف. هانتوما هكا. وغادي نعقد هاد كنسد هاد الساشي هذا كي كتشوفوا، وكنهرس هاد الكاطو هذا على هاد الشكل هكذا حتى غادي نردو الطحين. غادي نعطي لبنتي هي تهرسو وانا نكمل معكم الشيء الاخر. دابا غادي ندوز نعزل البيض ديال البيض على الصفر.
البيض انا دائما كنغسلو مزيان عاد كنخدم به. انا ديجا جوج كنت يعني كانوا عندي خدمت بهم حاجه اخرى، خدمت بهم مايونيز جوج ديال الصفر البيض، وبقى لي داك الابيض هاني درتو هنا وحيدت هذوك الجوج الاخرين. المهم 3 ديال البيض كنزيد عليهم هكذا قبيصه ديال الملح وغادي نضربهم. نستمر هكا حتى يطلع مزيان هذا البيض ديال البيض يولي بحال الثلج ونتلاقاو من بعد. كي كتشوفوا هو طلع مزيان حتى ولا بحال الثلج نخليه على جنب، وغادي ندوز ندير الماسكاربون على هاد لاباط اللي كانت في الوسط ديال البسكوي ولا الكريمه. غادي نزيد عليها معلقه ديال السكر وغادي ندير هذاك ماسكاربون. ودائما الانسان من الاحسن ينقص من الحلاوه معاه. في هذه ديجا الكاطو حلو وهاد الاخرى حلوه، يعني غادي يجي هو هذا. ابخي كيبقى اختياري لكل واحد، تقدروا تزيدوا تنقصوا السكر اللي الا بغيتوا. دابا غادي ندوز باش نطرب هاد الماسكاربون. هاني خلطته مزيان. هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا. وبالنسبه للماسكاربون يعني في اي بلاد في اي بلاصه كاين موجود، يعني في المدينه كنقول لكم موجود، في المغرب يعني كاين. بالنسبه للناس اللي كاينين في المغرب موجود. لقيتو انا في سولوني في الصيف يعني قال لك ما كاينش، يعني كاين في اسيما، كاين في مرجان، في اي بلاصه كاين. يعني في هذه الوقيته هذه مع دابا على هاد المرض اللي كاين وداكشي، يعني الانسان اللي ما يقدرش يخرج يشري وداكشي يعني حتى يدوز هادشي ان شاء الله، وربي يعني حايد علينا هاد الوباء ان شاء الله، وكلشي يولي المجاري كي قالوا الاولين. نتوما دابا غادي نخلطو هكذا، غادي نكمل غير بهذا مع ندمج اليد مزيان مع بعض ونخلط نكمل بحال هكذا حتى نخلط مزيان البيض مع الماسكاربون.
كينسى ربي يحيد علينا ان شاء الله هذا الوباء اللي نزل. نطلبوا الله لا يصرفوا فينا ولا في جميع المسلمين يا رب ان شاء الله. والانسان يطلب الله ويصلي ويتوب الله ويبقى في الدار باش داك هذا الميكروب ما يزيدش ينتشر. وربي ان شاء الله يحفظ الجميع. هادشي اللي كنتمنى لكم كاملين ان شاء الله. انسان هو جالس في الدار كاين بزاف د الحوايج ما يدار. كاين اللي كيقول لك راني قنطت في الدار وهذاك الشيء، يعني كاين بزاف د الحوايج الانسان يديرهم. رمضان قريب يوجد شباكيه سلوي داكشي كله الانسان يوجدو في هذه الوقيته بعدا وتيفرج الله ان شاء الله. ورا الانسان ما يخرج. كي كتشوفوا هاني كملتو. دابا غادي نجيب الكيسان اللي غادي نقدم فيهم. غادي نقدمو انا في هكا في هاد الكيسان هادو كي كتشوفوا. دابا كي كتشوفوا غادي ندير الماسكاربون الاول. بحال هكذا. وغادي ندير عليه هذاك اوريو. ابخي عاوتاني كندير طبقه بطبقه كي كتشوفوا. نزيد واحد شويه. نشوف حتى كنغطي مزيان هذاك البيض ما كيبقاش يبان. وكنزيد الفرشه عاوتاني الاخر. هذه الفرشه التاليه اللي غادي ندير. غير هكذا بشويه باش ما كيتهزش لينا. غنكملو كله هكذا ومزيان حتى الاخر. وغادي نزين. كندير هكا طبقه ديال ماسكاربون وطبقه ديال اوريو ولا اوريو. وكندير عاوتاني طبقه ديال اوريو. يجي ساهل وزوين وبنين في نفس الوقت. هكذا الا بغيتو ما يطلعش ما يلصقش لكم في سميتو في اي نوط هكذا. خليو المعلقه ثابته وتبقاو تدوروا بيديكم الكاس هكذا وانتم كتقادوا. غنستمر هكا حتى نكمل كاع الكيسان اللي عندي. كي كتشوفوا هاني بديت في التزيين. كنزينو على هذا الشكل هذا. كنجيب هذاك شويه اللي خليت ديال الاوريو وكنحاول نديرو في النص. جهه كنخليها بيضاء وجهه كندير فيها هذاك اوريو.
هانتوما على هذا الشكل هذا. من بعد كنجيب داك النص ديال الاوريو وكنوقفو في هذا الجنب هانتوما على هذا الشكل هذا. كنحاول نسرحو غير بشويه، المهم غير كنديكوري وصافي. وعلى حسب هكذا التزيين يبقى اختياري، كل واحد بغيتو ديرو بحال هكا يعني كل واحد. المهم انا درت التزيين ديالي، نتوما يبقى اختياري ليكم. غنستمر هكا ونتلاقاو في الشكل النهائي. كي كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي، كيجي زوين بزاف لا في المنظر ولا حتى في المذاق. ملي كتاكلوه كيجي غزال هانتوما وكيعجب بزاف الوليدات. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش بارطاجيوها. وبالنسبه للناس الجداد اللي اول مره كيزوروا القناه ديالي كنشكرهم بزاف، وكنتمنىهم ان شاء الله يشاركوا في القناه وكليكوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد. باي.